بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير الأنام محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه. بنحاول نحلل البيتي كوين على الفريم 1 دقيقة، على الفريم دقيقة واحدة. ليش؟ نبغى نشوف كيف حنقدر نضارب فيه ولا ما نقدر، نشوف كيف حيصير الوضع. البيتي كوين ما ينفع للمضاربة بشكل قوي لأنه التذبذب حقه مرة عالي جدا. البيتي كوين التذبذب عالي جدا حقه، فممكن في ثواني في دقائق يطير. الآن احنا على الفريم 1 دقيقة. عندي هنا ترند هابط. الترند الهابط هذا ترند هابط لفريم ساعة. هذا اللون الوردي عفوا ل5 دقائق. هذا اللون الوردي ل5 دقائق. السماوي هذا حق ساعة، وهذا حقت ربع ساعة. فهذا الترند الوردي الآن يحاول السعر يكسره بأي طريقة. نشوف، حنتابعه الآن لفترة بسيطة عشان لا تملوا. حنتابعه الآن ونشوف كيف في اللي حاصل قدامي. إنه الآن يبي يحاول يخترق الترند الهابط، يحاول يخترق الترند الهابط للفريم 5 دقائق، لأنه كون قمم هابطة. هذه القمة الأولى، وهذه القمة الثانية، وهذه القمة الثالثة، وهذه الرابعة، وكون عملية إكس. هذه عملية الإكس يحدد لك فين رايح. وفعلا بدأ يصعد البيتي كوين، بدأ يصعد وبدأ يخترق القمة أو الترند الهابط. بدأ يخترق الترند الهابط عند هذه النقطة. شوف هذه الشمعة الآن قاعدة تطلع. طلوعها هذا جاء على أساس إنه في ترند هابط واخترق الترند. الآن نحن حنسوي مقاومات حسب الهاي واللو الموجودة قريب من السعر. حسب الهاي واللو القريب من السعر. ألاحظ إنه البيتي كوين، شوف بيلاحظ إنه أول ما يوصل عند أول قمة اللي اخترق منها الترند الهابط، عند أول قمة هابطة يحاول يخترقه. ونشوف السلوك حق البيتي كوين كيف حيكون الآن. هل حيحترم الخط هذا ولا يبغى يطلع؟ هو يبغى يصعد للأعلى، فبالتالي ما حيحترم الخطوط هذه ويطلع على فوق. الآن حنشوف الكلام ده كيف حيصير. هو أنا حمسح كل الأشياء دي عشان نتابعه من هنا. حنكتب على وضوح قرب يعني، ونشوف كيف. وفعلا قرب جدا منه، وفعلا صعد وكسر واخترق الخط الأول، حيطلع على الخط الثاني ونشوف وين يوصل. لكن المؤشر الاستاتيك نفسه في تشبع اوفرسيل، في تشبع شرائي فبالتالي أظن والله أعلم حيهبط. لازم يصحح ويرجع مرة تانية، يطلع تاني. فحنشوف هو مبدئيا كمضاربي على الفريم دقيقة ممكن يطلع. ليش؟ لأنه أصلا في كذا حاجة حصلت. أول شيء اختراق الترند الهابط حقت الفريم 5 دقائق. هذه أول نقطة. وتاني نقطة المتوسط، السعر فوق متوسط 50. هذا متوسط 50 الآن بدأ يصحح شوية، نزل لأنه أصلا في تشبع شرائي قوي على مؤشر الاستاتيك عند النقطة هذه. وصل تقريبا 99 أو 98 وبدأ يهبط. أكيد لازم ينزل شوية يصحح، لكنه هو فوق متوسط 50 على الفريم دقيقة. فنشوف هل حيخترق المقاومة الأولى ويصعد للمقاومة الثانية. نشوف هنا لسه هو الحين في قدامي في الشاشة هنا. نشوف كيف الاتجاه حيكون. لكن بصفة عامة البيتي كوين للتحليل الفني المضاربي، الآن أتكلم عن المضاربي. شوف هذا المثلث هو هذا اللي خلاه يكون في الرنج هذا. تمام. مجرد ما اخترقه وكسر أو اخترق الترند الهابط صعد على فوق، بس الصعود ما ساعده لأنه أصلا المؤشر حق الاستاتيك معطي تشبع، فلازم يصحح
ويرجع تاني يطلع إذا في طلوع. لكن بصفة عامة على الفريم اليومي والأسبوعي والشهري البيتكوين هابط نازل. يعني في زي ما حللنا المرة الأولى البيتكوين لازم يوصل نقاط صعبة ترى، عند هذه النقاط حيوصل، يعني حيوصل عند هذه النقطة، عند دعم قوي جدا كان عبارة عن مقاومة عند خط 19280 تقريبا، لازم يوصل هنا. الآن هو على الفريمات الكبيرة، نفترض على 4 ساعات على 4 ساعات البيتكوين تحت متوسط 50. على 4 ساعات البيتكوين تحت متوسط 50. هذه نقطة. النقطة الثانية البيتكوين معطيني إشارة سلبية على مؤشر الاستاتيك. مؤشر الاستاتيك هنا معطيني إشارة سلبية، تقاطع سلبي على هبوط، وبدأ فعلا تبان علامات الهبوط في البيتكوين. هذا بالنسبة للمؤشر للفريم ال4 ساعات. لو نطلع فوق كمان ناخد على الفريم اليومي يظهر أكثر. هنا ظهر أكثر. لاحظ البيتكوين يتداول منذ فترة تحت متوسط 50، تحت متوسط 50. يعني حاول يخترقه مرة واحدة وعلى طول المرة الثانية انهبط بشمعة قوية جدا. فالآن هو في تشبع في تقاطع سلبي بالنسبة للمؤشر الاستاتيك. هذا 1. 2 على الفريم اليومي البيتكوين يتداول أسفل متوسط 50. 3 الاتجاه العام بالنسبة للبيتكوين على الفريم اليومي هابط. الخط الأحمر ده هو ترند هابط، وهذا نازل منه، وحتى نسوي ترند هابط فرعي من الرئيسي. الأصفر ده فرعي من الرئيسي وبرضه هابط. فبالتالي في هبوط حيوصل لما هنا، لما تقريبا 18100 عند القاع هذا. القاع هذا قد وصلوا قبل كده، فاحتمالية يرجع يوصلوا مرة تانية عند هذه النقطة واردة. ليه؟ لأنه أصلا الاتجاه هابط وقاعد يتداول تحت 50. كل هذه علامات إنه في هبوط جاي، يعني بطيء سريع، لازم ينزل، لازم يهبط. فبالتالي على الفريم اليومي في هبوط وتداول تحت 50 وتقاطع سلبي بالنسبة للمؤشر الاستاتيك. وعلى 4 ساعات نفس الكلام، قاعد تتداول تحت 40 تحت 50 يوم، وفي تقاطع سلبي وفي ترند هابط. هذا الترند هابط اهو، اصغر الشاشة كمان يظهر الترند الهابط له مدة والسعر قاعد يهبط. هذا الأصفر، الخط الأصفر هو ترند هابط حق 4 ساعات. هذا الخط الأصفر ترند هابط حق 4 ساعات، ترند H4 داون، هذا حق 4 ساعات. فالبيتكوين قاعد يتداول أسفل منه، فمتوقع يوصل لما هنا كحد أدنى مبدئيا عند النقطة هذه تقريبا عند 19117، وممكن ينزل تحت كمان أقل منه. ننزل تحت على الفريم الأقل اللي هو الساعة باين كده على الفريم ساعة نفس الكلام، إنه البيتكوين قاعد يتداول أسفل متوسط 50. ترى متوسط 50 مهم جدا في المضاربة. فلما تشوف السعر أو المؤشر هابط منه، ضيف كمان على المتوسط 50، ضيف متوسط تاني 20، يعني خليه متوسطين 20 و50. فلو كان أيوة هنا أنا يعني أأكد، وأكيد ما في حد يعني يأكد الكلام ده بإذن الله تعالى، في هبوط، في نزول جاي للبيتكوين، لأنه متوسط 20 كسر هبوطا المتوسط 50 وهو الآن تحته. يعني المتوسط الصغير حامل المتوسط الكبير، وهذا صعب جدا، يعني صعب انه يصير الكلام ده. فحيهبط السعر، حيهبط السعر لفين؟ لسه انا اتكلم، انا تداولي او طريقتي اليوم وشرحي كله كان عبارة عن
كيف أنا أستخدم المؤشرات، كيف أستخدم القيمة والقيعان، كيف أستخدم المتوسطات، كيف أستخدم الترندات في عملية التحليل، وكيف أستخدم التايم فريم المختلفة. يعني أستخدم التايم فريم اليومي، بعدين 4 ساعات، بعدين ساعة، وحنزل كمان ل30 دقيقة، وحنزل ربع ساعة كمان. هنشوف يعني هل في بوادر صعود. حنشوف دحين هذا 30 دقيقة برضو. شوف في بدأ يتقاطع 20 مع المتوسط 50، وبرضو معطيني بداية بداية إيجابية بالنسبة للمؤشر الستاتستيك، لكنه الفريم الأكبر نازل. لاحظ هنا الترند الأزرق هذا حقت 1 ساعة، حق ال1 اور نازل هابط، والسعر يحاول يخترق الترند الهابط حقت ال1 ساعة. يعني في ترندين عندي هنا دحين أزرق سماوي. الترند الأول هابط، والترند الثاني صاعد. الترند الثاني الصاعد كسر ونزل من عند الصعود، فبالتالي خلاص ألغي الترند الصاعد أعتقد. فنحن في الترند الهابط، والترند الهابط السعر الآن يدور حوالين، يعني يحاول في عملية إيهام للمتداولين إنه ممكن يخترق الترند الهابط هذا. طيب لو اخترقوا قدامه في خطوط، في متوسط 20، في متوسط 50، تمام. هذه المتوسطات بتخليه ينزل. يعني أقرب مقاومة حيقابلها البيتكوين الآن عند 19,190 تقريبا، اللي هو متوسط 20، متوسط بسيط 20. فحنشوف هل هيقدر يعني يحترمها ويطلع ينزل. يشوف سلوك المؤشر السعر نفسه أو البيتكوين هي اللي تحدد نفسية المضاربين والمتداولين، هي اللي تحدد الأخبار اللي موجودة، هي اللي تحدد كل الأمور هذه تأثر على البيتكوين. فالآن نحن نشوف يعني حتى لو أبغى أسوي زي ما تقول قيمة وقيعان جديدة، أبغى ضارب، أبغى أشوف الرنج كم وكم، فأجي أحط هنا، أحط الهاي واللو حقت نفس البيتكوين. الآن ممكن لو أفكر أضارب، حفكر أضارب في الرنج هذا بس، رنج ضيق مرة يعتبر، تمام. لكنه برضو يعني أهل المضاربة يتفننوا في الموضوع هذا. الرنج مرة ضيق، شوف لاحظوها، هذا من هنا، يعني شوف من هنا كده، هذا كله رنج. الرنج هذا ضيق، يعني ممكن يضرب هنا، يطلع فوق، ينزل تحت، في مدى صغير ضيق، فما هو مضارب. فنرجع تاني ألاحظ انه في البيتكوين الآن بدأ يخترق الترند الهابط حقت الساعة، بدأ يخترق الترند الهابط حق 1 ساعة اهو، تمام. فنشوف يعني إذا أنا يعني طلت الآن للبيتكوين ما حطل فيه إلين ما يتجاوز متوسط 20 و50، يتجاوزهم ويطلع على فوق، ديك الساعة حيبدأ الواحد يفكر في الباي، في الشراء. لكن كده بالطريقة دي البيتكوين ممكن ينزل في لحظة، بالذات إنه الآن كون قاعين صاعدة، لكن هبوط أقوى. نشوف الآن إيش حيسوي السلوك. نرجع مرة تانية 15 دقيقة برضو نفس الكلام، مع انه البيتكوين سوى عملية صعود واضح كان على الفترة 15 دقيقة كان من هنا، لكن في اقل في ترند هابط موجود، في ترند هابط على حتى 15 دقيقة هذا هو. فدحين نشوف هل هيكسر الخط هذا ويطلع على فوق، يخترقه قصدي، يطلع على فوق. الآن هو عند متوسط 20، الآن البيتكوين عند متوسط 20 تحديدا. نشوف ايش حيسوي معاه، هل حيهبط، هل حيصعد. الآن نشوفه، هو هكبر الشاشة عشان نلاحظ. هو حسب المؤشر الستاتستيك في صعود، لكن لازم يخترق الترند الهابط هذا أول شيء، ويخترق المقاومة دي عشان يصعد فين؟ عشان يصعد يشرف عند المقاومة الثانية اللي هي متوسط 50. يعني قدامه ترند هابط لازم يكسره، وقدامه متوسط 20 لازم يخترقه، وقدامه بعدين
المتوسط 50. 3 مقاومات قوية قدام البيتكوين، نشوف ايش حيسوي فيها كتداول. ولو جينا برضو نرجع على اقل الفريم الاقل، نلاحظ انه اخترق القمة، اخترق المتوسط 20، لكن الان عند الترند الهابط مع متوسط 50. هاي شوف عند متوسط 50 مع ترند هابط، ايش هتتوقع؟ هبوط، لازم ينزل، لازم يهبط، لانه عندك مقاومتين قوية مع وجود بداية هبوط للمؤشر الاستاتيك. نشوف ايش حيسوي، ايش حيسوي في السلوك حقه، هل حيهبط او انه حيحترم يعني هل حيهبط باحترامه للمقاومة او حيصعد. نشوف دحين. الان هو بيحاول يخترق المقاومة هذه وهبط، هبط من عند الخط، واذا اغلق تحت المتوسط 50 مع هذه حيرجع تاني يهبط وينزل زي كأنك يا ما غزيت على قول داك. فانت دحين بتشوف سلوك البيتكوين او العملة او المؤشر او السهم. شوف الان، شوف كيف قوة الهبوط، بدأ يهبط كمان. شوف لو تلاحظ على فريم دقيقة ايش سوى؟ صعد من هنا، شوف لاحظها، صعد من قاع، سوى قمة، بعدين هذه الموجة الأولى، وبعدين هبط لما قاع، هذه الموجة الثانية، والآن صعد لما قمة. أكيد والله أعلم، الله أعلم لازم يهبط ويرجع للقمة، للقاع، قاع جديد، قاع أعلى، على أساس إنه يطلع من عنده عشان يخترق هذه المقاومة، عشان يخترق الترند الهابط. نشوف الآن ما قلنا لكم هبط، أهو فعلا هبط لو تلاحظ الشمعة، بس الهبوط حقه شايله المتوسط 20. يعني إذا نزل تحت المتوسط 20 وأغلق تحته واستمر حينزل تحت شوية زيادة. حبيت أنا أشرح لكم كده نبذة بسيطة، معلش سامحونا على الإطالة. البيتكوين، السلام عليكم.